كان رسول الله صلى الله عليه وسلم تاجرا، وكان الكثير من أصحاب النبي تجار. اشتهر منهم أبو بكر الصديق، وأيضا الخليفة الثري اللي هو مليونير بمقياسنا، الذي جهز جيش العسرة واشترى بئر روما عثمان بن عفان رضي الله عنه. وهناك أيضا ثري الأنصار عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنهم أجمعين. قصص هؤلاء في حياتهم التجارية مدرسة بحد ذاتها وملهمة جدا، تعلمنا الكثير في عالم التجارة. ما رأيك أن نتعرف على بعض خريجي هذه المدرسة، وهم من أفضل تجار المسلمين علما وعملا وتجارة؟ إذا جاهز خلك معي أو أغلق الفيديو الآن. أنا المقداد السلمي وأشكرك على بقائك. من هذه المدرسة وعلى نهج التجار الأبرار تخرج الإمام أبو حنيفة رحمه الله. كان أبو حنيفة شديد الحرج في كل ما يخالطه شبهة من الإثم في تجارته ولو كانت بعيدة. كان أبو حنيفة ذات مرة لديه بضاعة ويريد بيعها، فوكل شريكه حفص بن عبد الرحمن ليبيعها، وأخبره أن هناك عيب في أحد الثياب، وطلب منه أن يبين هذا العيب عند بيع هذا الثوب. باع حفص المتاع كله ونسي أن يبين هذا العيب، ولم يعلم من الذي اشتراه. لكن لما علم أبو حنيفة ماذا فعل؟ تصدق بجميع ثمن هذه البضاعة. الله لا يحرمنا من أمثاله في هذا الزمن. بل كان يجمع أرباح تجارته من سنة إلى سنة، ويشتري بها متطلبات طلبة العلم والمحدثين، أكلهم، شربهم، ملابسهم، وكل ما يحتاجونه. ثم ماذا يفعل ببقية الأرباح؟ يعطيهم إياها ويقول لهم: أنفقوا في حوائجكم ولا تحمدوا إلا الله، فإني ما أعطيتكم من مالي شيئا، ولكن هذا من فضل الله علي فيكم. وفي المقابل كان أبو حنيفة حريصا جدا على أن يكون مظهره أنيق وفي أفضل هيئة، ويتعطر بأفضل العطور وأغلاها ثمنا، ويعتني كثيرا بثيابه، فيختار أفضل الثياب، حتى أن بعض ثيابه كان يقدر ب30 دينارا. هل تعرف كم تساوي 30 دينار؟ 5000 دولار. ومن خريجي مدرسة تجار الصحابة الأبرار فقيه أهل مصر المليونير الإمام الليث بن سعد، الذي قال فيه الشافعي هو أفقه من مالك. كان رحمه الله دخل تجارته في كل سنة كم تتوقع؟ 20,000 دينار، يعني سنويا دخله أكثر من 3 مليون دولار. ومع ذلك شوف الصدمة، يقول: ما وجبت علي زكاة قط. لماذا؟ كان يتصدق ويهدي ويتاجر ويستثمر ويبني الدور، فلا يحول الحول على ماله الذي يجب فيه الزكاة. كان هذا الثري الليث بن سعد يعطي العلماء أموالا وفيرة. أعطى ابن لهيعة 1000 دينار، وأعطى الإمام مالك 1000 دينار، وأعطى منصور بن عمار الواعظ 1000 دينار. تريد الأعجب؟ جاءت ذات مرة امرأة إلى الليث بن سعد قالت: أبا الحارث، ابني مريض واشتهى عسلا. فقال: يا غلام، أعطها 120 رطل من العسل، يعني أكثر من 50 كيلو عسل. الغلام انصدم مسكين، رأى مع المرأة إناء صغير، فقال: شيخنا، إنها تطلب قليلا من العسل. فقال الليث: هي طلبت على قدرها ونحن نعطيها على قدرنا. نعم، هؤلاء هم التجار الأبرار. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. بعث مالك إلى الليث رسالة، طبعا مش رسالة واتساب، لا، رسالة مكتوبة. قال: أريد أن أدخل ابنتي على زوجها، عروس، وأود أن ترسل لي شيئا من العصفر، يعني شيء قريب الزعفران، كانوا يستخدمونه في التجميل. فبعث إليه الليث ب30 حملا عصفرا، فصبغ لابنته وزينها، وباع منه ب500 دينار، يعني ما يزيد عن 80,000 دولار، وزاد عنده من هذا العصفر. وخرج ذات مرة الليث إلى الحج، ولما وصل المدينة بعث إليه مالك بن أنس بطبق فيه رطب، يعني شوية تمر. فماذا فعل الليث؟ أخذ الطبق ووضع عليه 1000 دينار ورده إلى الإمام مالك. تخيل ترسل صحن سمبوسة للجيران ويرجع لك الصحن وعليه أكثر من 150,000 دولار. ومن العجائب كان إذا سافر الليث يسافر معه 3 سفن، يعني 3 يخوت مجهزة، سفينة فيها مطبخه، وسفينة فيها عائلته، وسفينة فيها ضيوفه. ولما توفي رحمه الله قالوا: مات سيد الفقهاء، ولم يقولوا سيد الأغنياء رحمه الله. صدقني، سيرة هذا التاجر المليونير العالم الفقيه هي التي يجب أن نتدارسها وننشرها. ومن هذه المدرسة أيضا العالم التاجر يونس بن عبيد، وكان من صغار التابعين وفضلائهم. أثنى عليه الناس ثناء عطرا. قيل عنه: ما كان يونس بأكثر الناس صلاة ولا صوما، ولكن والله ما حضر حق لله إلا وهو متهيئ له. من أقواله المتعلقة بالتجارة يقول: إنك تجد الرجل يكثر الصيام
الصيام ويفطر على الحرام، ويقوم الليل ويشهد بالزور بالنهار. وكان يقول أيضا: ليس شيء أعز من شيئين، درهم طيب ورجل يعمل على سنة. وكان يردد دائما: مالي مالي، تضيع لي الدجاجة فأجد لها، يعني أعوضها، وتفوتني الصلاة فلا أجد لها. كتاجر أمين صادق وناصح. جاءته امرأة مرة بثوب جميل فقالت له: اشتريه. قال: بكم؟ قالت: ب500. قال: لا، هذا أفضل من ذلك. قالت: ب600. قال: لا، هو أفضل من ذلك. وما تركها حتى بلغت 1000 فاشتراه منها، يعني يفاصل بالعكس. وذات مرة غلا بعض أنواع الحرير الفاخر في إحدى المناطق. كان إذا غلا في هذه المنطقة غلا بالبصرة، أي زاد سعره. وكان يونس بن عبيد يتاجر فيه، فعلم بذلك واشترى من رجل بضاعة ب30,000 ليقوم ببيعه بالبصرة ويربح. بعد فترة سأل البائع: هل كنت تعلم أن سعره ارتفع بالبصرة؟ قال: لا، ولو علمت والله ما بعته. قال: إذن أعطني مالي وخذ مالك، ورد عليه 30,000. رحم الله هؤلاء الكرام، قصصهم ملهمة جدا وسيرهم عظيمة، نجحوا وأصبحوا من التجار الأبرار، فكيف نصبح مثلهم؟ سأكون معكم أنا المقداد السلمي في هذه الحلقات القصيرة خلال هذا الشهر الكريم مع أكاديمية سنام لتحقيق الثراء. ما عليك سوى الاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلك الجديد، وتشاركه مع من تحب لتشاركنا الأجر. ألقاكم على خير.